أنهض كل نهار وأنا بكامل قواتي، بدأ يومنا لنمرح ونغني. وقت أطفال ريكي، وقت أطفال ريكي. جاء دوركم يا صغار، هيا نستعد. أجل. نجد الأسرار في كل مكان نقصده، نتعلم ولا نيأس والإبداع فنونا. وقت أطفال ريكي، وقت أطفال ريكي. وقت المرح حان اليوم مع أطفال ريكي الآن. بحر باندي. أتساءل من يمكن أن تكون هذه؟ مرحباً. إنها باندي. مرحباً، إلى أين أنت ذاهبة؟ انظري. فهمت. قررت باندي الاستلقاء تحت أشعة الشمس. وبجوار البحر. يا له من بحر رائع، ويا لها من منشفة جميلة. إنها بيضاء. سمكة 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 سمكة. مرحباً. سمكة وأحواض أسماك. لا، إنه ليس حوض أسماك، إنه البحر. البحر؟ انظر هنا. لا، لقد نسيت شيئاً. باندي؟ لقد هربت. البحر يمكن أن يكون حوتاً. حوت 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 حوت. تشيتشي، كن حذراً. لقد سكبت الطلاء والمنشفة أصبحت سوداء الآن. كانت باندي تحب منشفتها البيضاء، ماذا ستفعل؟ نغسلها. نعم، هذه فكرة رائعة تشيتشي. من الأفضل أن تبدأ بغسلها. هل هذا أفضل؟ نعم تشيتشي، المنشفة لم تعد سوداء لأن الطلاء يزول مع الماء، لكنها تبدو رمادية بالنسبة لي الآن. حسناً، سأغسله مرة أخرى. أفضل؟ نعم، أصبحت أفتح بكثير. لا يزال رمادي؟ نعم، لكن المنشفة أصبحت بيضاء تقريباً مرة أخرى. استمر في الغسيل. أنا آسف باندي، لقد سكبت حبراً أسوداً على منشفتك وحاولت غسله. لا تقلق يا تشيتشي، لقد غسلت المنشفة والآن عليك أن تغسل البحر. ظلال الألوان. أولاً الأخضر الداكن، ثم الأخضر. ثم الأخضر الفاتح. شجرة الصنوبر خضراء داكنة، وشجرة التفاح خضراء فاتحة. تعلم اختلاف اللون، ظلال اللون الأخضر فاتحة داكنة وجميع الظلال. ظلال اللون الأخضر يمكن رؤيتها، ومع ذلك هذه الظلال تسمى اللون الأخضر. هل هذه حمراء؟ إنها حمراء لكنها فاتحة، فراولة فاتحة. وهذه؟ إنها داكنة. وروزي؟ روزي لونها وردي. ما هو لون البحر؟ إنه أزرق. وما لون السماء؟ زرقاء أيضاً. إنهما مختلفان. هذه ظلال اللون الأزرق فاتحة داكنة وبين البينين. ظلال اللون الأزرق يمكن رؤيتها، ومع ذلك تلك الظلال تسمى الأزرق. وهذا أصفر. وهذا أصفر. درجات الأصفر. نعم صحيح، الكثير من الألوان لي ولا